arrête. Arrête, on parle après. Les amis. انا جيت عاوتاني دونك غنبدا من هنايا. بونسوار للناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب. جو في اريتي دو فو راكونتي ما في. بركه علينا قلنا لكم راه زعما ما تديوش علينا الا كنا تنهضروا شي شويه تقال ولا شي حاجه. دونك on va commencer ensemble. Je vais prendre le premier SOS اللي كيبان لي قبالتي. راه بيان سور اكطواليزيت باش ما ندير زعما داكشي ديال شي حد ندوزو قبل من شي حد ولا تقولوا لي انا كندير التمييز العنصري. راه ما نديرش التمييز العنصري. عفاكم البنات كوم جي دي ايير اب لوحي مع الميساج. راه حيت الا بغيت نبقى نهبط راه خصني نطلع حتى 2006. راه كنعكز راه كنعيا. ناس تبارك الله وسلام بي. السلام عليكم الغزاله لاباس عليك اختي؟ اليوم جيت نعاود لك قصتي. كنتمنى تقرا الميساج وتعطيني رايك. المهم انا كنت مع واحد السيد هذه عامين علين وهو في عمره 31 وانا 22. كنا كنبغيو بعضياتنا بزاف. كان حنين فيا وكيحترمني. غير هو الغلط اللي درت هو انني درت راسي مع الرجلين كما كتقولي وخليتو يتقرب مني. راه كيف فهمتي. المهم حبيبتي هاد الولد ديما كان تيقول لي ما غتوقفش على زواجنا. وانا كنت كنحاول نقنعو. واحد النهار اختي مرض ولا كيتقيا بزاف ومعدتو كتحرقو. شكو فيا عائلته باللي ساحر عليه. وانا اختي اقسم بالله ما كنعرف لهذا الشيء. والله خلصني الا درت ليه شي حاجه. ما علينا كنا مزيانين حتى لواحد النهار تزاد عليه الحال وقال لي راه دارنا شاكين فيك. مشيت لدارهم وبقيت تنبكي ونحلف وهما راديني ضحكه وسطهم وكيتهكموا علي كيتهاكموا فيا. داك النهار طلب السماح مني طلب مني نمسح كاع تصاورنا حيت زعما انا سحاره وخاف داكشي اللي درت. رجعت للدار كنبكي. الغد ليه هدر معايا عادي صافي حتى انا تناسيت وقلت مريض بلا ما نزيدو. دابا يولي لاباس ويبان شنو كان عنده. نهار اختي طاح داوه للطبيب لقاوه عنده ورم دماغي هو سببه. صافي الولد غيب وغير ماما اللي كتجاوبني. قلت لها خالتي نجي عافاك نشوفو. قالت لي خليك بعيده ما عندنا ما نديرو. بالتفليه هي هذيك اختي داوه الفاس باش يدير العمليه. في ديك الوقيته انا راه هادشي طويل نبقى ندير بوز الحبيبه. ما نقدرش نبقى نقرا في هاد القصه كلها حيتاش غنتلف ما غنعرفش اش غنقول لك. لانه حتى لنا راه كان خصك تكوني ساليتي. شوف راه ما كنقول ساهله تعفطي على قلبك. صعيبه سي با فاسيل جافو اي جو كونفيرم اي اون اي دي زيتر هومان. وكاينين شي حوايج ما كيعجبوناش وكيهرسونا وسيرتو فاش كنتقاسو في ليغو ديالنا. تو سا سي تري بيان. مي انا جو بريفير دو لوان نتقاس في ليغو ديالي ونبقى نبكي واحد يومين ولا 3 ايام ونبرد على قلبي ونرتاح ولا نبقى جراها سنوات ونبقى غير كنجرب في هذاك المرض وكنجرب في العصب. لانه ما هادشي ما فينا هو الاحترام في هادشي. نقول لك واحد الحاجه اون فوا الاحترام كيتقاس في شي علاقه مشى كلشي. خليني من درتي ولا ما درتيش راه قلتها لكم ديك النهار. الا درتي هذاك الشيء راه سوقك هذاك بحرك هذاك. الشخص كيتعامل كنهضروا على لا بيرسون دابا. واش حنا اون فا تو جوجي ونقولوا هو عنده الحق يقول لك هكا فقط حيت درتي؟ ما يمكن سي با بوسيبل. هذيك راه ذنب بحال كاع الذنوب بحال الكذوب بحال الشفره بحال بزاف ديال الكبائر اللي بحالها عندهم نفس المشكل ديالها. حيدي عليا حشومه وعيب حيت هذيك حشومه وعيب جات مع الوقت. حنا اون في توجور كنتريفيراو ديما الدين ديالنا اللي هو الاسلام اللي عندنا القران وعندنا السنه النبويه وعندنا اي حاجه لا بغينا نقراوه بلا ما يحتاج شي حد يشرحوا لينا. دونك نمشي انا ولاش انا غنمشي عندو لدارهم. قلت لكم ديك النهار البنات علاش انا غنعرف ماما الا ما كاين يا غيان دو سيريو بيناتنا يا غيان دوفيسيال ميم با سيريو. علاش انا اللعب ديال الدراري الصغار غندخل فيه الوالدين الكبار ونقدر من بعد نتزوج بهم ونمشي مدلوله؟ علاش؟ اسكو تشوفي راسك هكا مزيانه هكا؟ ما انا من هنا باينه شنو غيدير لك من بعد. ما يمكنش قصه باديه بحال ما هكا توقعي منها انها من بعد تعطيك شي نتيجه ولا شي حاجه. الجواب باين من عنوانه زعما ما تحتاجيش تفتحي لونفلوب وتقريها. سحرتي لي اش هاد بعدا هاد المستوى هذا انسان قاري هذا ما اشك انه قاري. ما متاكده عنده 31 عام زعما ما فهمتش.
ولاش غنعيط لمو ملي مشى لوبيتال؟ ياك قالوا لك انت سحاره و تو سكي فافيك، ما فهمتش. الا هو زعما كيدوز على راسك، شكون اللي تيوقفك كل صباح؟ شنو هما العينين باش كتشوفي والودنين باش كتسمعي واليدين باش كتخدمي تجيبي لراسك داكشي اللي خاصك؟ ديجا عندك بزاف ديال الحويجات مع راسك، كيستحق انك دوزي راسك انت الاولى. هو كان مريض بغيتي ديري معاه المزيان الا غوفوزي. هادي جيت نعاونو في قبر با جرى عليا بالفاس. لا ما ملي لا غوفوزي تو ليس طومبي، زعما ما سوقيش. انا جي في لو مارتش نكملوا معاها. داو الفاس باش يدير العمليه. في ديك الوقيته كنت كنهضر غير مع خوه، هو قال لي هادشي فاش اختي سمعتي بلي عنده عمليه سافرت لعندو باش نشوف. وصلت لتما تجمعوا عليا خالو ماما بهدلوني بالسبان، عبروا عليك وكملوها، قلبوا لي التليفون عبروا عليك، شافوا تصوروا الفيديوهات اللي ما خصهمش يتشافوا فيهم. حنا بزوج الصراحه خايبين، عايروني بهم وقالوا لي نتفارق عليه ولا ما غيعجبني حال، عبروا عليك. وملي يفيق ما نقولش ليه هادشي مسلسل هذا داروا لك هادو، وحق الله كيتفرجوا في مسلسلات تركيه. وانا راجحه بحالي صونات لي ماما وكتهضر معايا بالصوب والادب، قالت لي فاش يفيق نصوني لي نشوفو فعلا الولد دار العمليه. صونات لي فاش كان مبنج، من بعد تقلبات بلوكاتني وقلبات شبعت فيا سبان في واحد الفوكال. صاحبتي علاش كديري انت هكا؟ علاش انت كديري هكا؟ علاش هادو هما الاخطاء البنات، هادو كاع الاخطاء اللي ما خصكمش ديروا في علاقه. انا كنقولهم لكم، خذوا ورقه وستيلو قيدوا. واش هادشي اش الدل هذا؟ اش الدل صاحبتي؟ راه قلت لك انا احترمي عدوزتك ماشي موت صاحبك. يا ناري احترميها زعما فريمون سي كيلكو شوز. وهادشي هذا راه ما عندوش، راه هي قلت عليك الاحترام. هادي انا ما بقيتش نجاوبها، تسبني انا بشي حاجه ماشي هادشي هذا. قيدوا والله العظيم، سي جوستومون لي زيرور كي فو با فير، والله العلي العظيم. وانا كلمه وحده ديال العيب عمرها سمعتها مني، حسبتها اكثر من ماما وعذرتها وكلت امري الله باش يبان الحق والو. بحال الا تنكب الماء في الرمله، جوستومون راه تتكبي الماء في الرمله حيت تحاولي مع شي حاجه اللي ما عمرها ما غادي تصدق. كتشدي الماء كتخوي في العافيه وتتقولي علاش العافيه كتطفى. يا دي فوا كيخصك تكبريها باش تصغر، الا ما كبرتيهاش ما عمرها ما غتصغر. وانتي درتي توتالمون لو كونترير. tu n'étais pas gentil mais tu étais naïf. هادو تصرفات ديال الكلاخ، ماشي ديال الظرافه وماشي ديال بنات الناس. حيت بنات الناس عندهم اون سيغتين دينيتي، عندهم دي فالور، عندهم دي كونفيكسيون، عندهم بزاف د الحويجات اللي كيمنعوهم من انهم يشوفوا راسهم في دي سيتوياسيون ديال الدل، بو امبورط شنو غياخذوا اون كونتر بارتي. يا بزاف بلاش والله الا بقات فيا مسكينه. فاق الولد ما سولش فيا، تبلوكيت من كلشي، ما بقيت فاهمه والو. مشى عند صحابو دوز لابيل وخلاني تنسمع، قال لي انا قلبت عليها وهي سبابي، وبدا تيعاود ليه على شي بنت اخرى تيهضر معاها. صافي ما بقيتش تنسول فيه حيت مبلوكيه من كلشي الا الفيسبوك. مشيت حتى انا بلوكيتو في فيسبوك حيت ملي تنشوفو غير تنزيد المرض. مشات صاحبتي عاودات ليه كلشي في فوكال واشنو داز عليا في ديك الشهرين ويومين القميع من ماما. واخا هكا كنصوني يومين ونهضر بالصواب ونبكي باش يجاوبها. قال لها راه الوالدين عادي يتصرفوا هكا، ويلي هو مشكاك. وانا سمعتو بودني تيقول لصاحبو بلي انا سبابو. شوف انا هادشي كله وما قدرتش نحقد عليه حيت بصح بغيتو. واخا هو عمرو فكر وقال لي وقال علم الله مصبرها شنو غيكون من بعد داكشي اللي وقع بيناتنا. انا ما غلطتش على ود المتعه اولا حيت باغا، لا غلطت حيت حماره لخصت راسي، حيت ما كانتش تنخدم عقلي، حيت عييت نسول فيه والو ما كاينش اللي تيجاوب. سد عليا جميع البيبان حيت من ماما قالت لي غنوريك الويل. انا اصلا من ما حاملكش. البنات عرفتي والله راه سي با بوسيبل صاحبتي. شنو هذا دابا؟ يشرحي لي لانه انا فريمون والله ما فهمت. فينك انتي؟ فينك راه الدل هذا
راه التحت ديال هذا جو في تو بارلي دون مانيير اللي هي قبيحه شويه، ولكن حيت ودنيك خصهم يتنقاو، حيت انت ماشي ظريفه، لا ماشي بنت الناس، انت مدلوله، انت مدلوله، ما عندكش القلب اللي في العيالات ما فيكش. وهادشي كله راجع لواحد شويه ديال الثقه بالنفس اللي ما خدمتيهاش في راسك. ما عرفتيش راسك باللي تجيبي سيدو، ما عرفتيش راسك باللي الحياه عمرها ما كتكون واقفه على شخص واحد سواء كان رجلا او كان مراه. ما عرفتيش باللي سيدي ربي ماشي هادي هي الهدف علاش خلقك، وماشي هذا هو الهدف الاسمى اللي كاين في الحياه. وعرفتي باللي انت مسلمه وتتعرفي بينك وبين سيدي ربي ملي درتي امالك في الله سبحانه وتعالى، ديك الساعه قلبي على الزبل وتسنى يجيب لك ربي محسن، حيت هذا جوستومون الزبل. وبودينا كيمشي يتبع صحابو، بودينا تابع عمو، راه ماشي هادي راه ماشي ام اللي كتقول اشياء فيهم السلامه، هذا راه هو اصلا ما باغيكش، اصلا مرض يجي الكونسير، يجي اللي بغى يجي، مي كيس كونسون فور انت كان يقدر يجيك كونسير اكثر منه بهذا المرض اللي انت مرضى راسك. واش عرفتي صاحبتي شحال ديال السلبيه كاينه في هضرتك، راه سي انكرويابل. ودرتي كاع الاخطاء اللي ما كيخصهمش يداروا في ان كوبل، لصقتي فيه بلا قياس لدرجه يقدر كاع يكون هو كان باغيك تو بيردو لا فالور في عينيه. علاش؟ باسكو تو ايتي لا كوم ان اوبجي موجود وقت ما بغاه يهزو غيلعب به. درتي ولا ما درتيش، راه تنقول لك درتي ولا ما درتيش ما كتحددش لك واش غتزوجي به ولا لا، سا غيان افوغ. هذاك اثم، بحال كذبتي عليه، بحال سرقتيه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ هذاك الشيء عندك العذاب ديالو من عند الله سبحانه وتعالى، ماشي في الارض. هذاك الشيء ديالك، امرك الخاص، غير هو بغيتي ديريه وزبرك الله عرفي كديري ليه واش خصك دار من موراه. فهمتيني؟ ماشي انا جا نعطيك راسي باش تتزوج بيا. علاش انا المراه اللي ما تزوجاتش كتكون ناقصه؟ علاش وليو ما تضيعي جهدك وتضيعي وقتك في انك تقراي شي حاجه وديري شي مستقبل وتبدلي. حيت عرفتي 22 عام توي جون، توي تري جون، زعما ماشي باقي غير الحياه قدامك، الحياه وكاع اللي بغيتي باقي قدامك، باقيين عندك كاع لي زوكازيون ديال العمر كاملين. حشومه تحت راسك هكا مع الرجلين، ها انت قلتيها وكتقولي في الاخر لا ما قدرتش نحقد عليه. واش انت لاباس؟ واش انت بخير؟ راه من الصباح وانا كاع هادشي اللي كنقول لك راه شي سون دي حوايج اللي دارهم بور تو رابيسي لو ميك il t'a رابيسي، مسحبك الارض هو وتريك تو اون سون فو واش حرشو ولا ما حرشوش. تو ايتي لا تو تي اكسبليكي، شرحتي له كل ما شرحتيلوش نقولوا مسكين ما فراسوش، وليني il s'en fout royalement، il s'est choisi. علاش انتي غادي تحطي راسك مع واحد اختار راسو؟ علاش؟ سي با فاسيل، جو le dis et je le répète، سي ترو ديفيسيل، ما ساهلاش، سيرتو فاش تيكون الولف وتيكون الاعجاب بزاف د الحوايج. ولكن اختي ما فيها باس العذاب ديال سيمانه ولا العذاب ديال سنين، ما فيها ما باس نجلس نبكي تنبرد قلبي ونقول انا كاع داك الشخص مع راسي اي مور، ما بقيتش غنتلاقاو، ما عمرني ما بقيت غنشوفو، ما عمرو بحال اون بيردو نو بارون البنات. moi j'ai perdu mon père وواحد في واحد ليبوك كنت كنقول انا بابا هو الحاجه الوحيده اللي ما نقدرش نعيش بها. وغاردي aujourd'hui je suis là، ça ne veut pas dire que انا ما تنفكرش فيه ولا ما توحشتوش ولا ما بكيتش على ودو ولا جاتني ساهله ولا بزاف ديال الحوايج، mais j'ai pu dépasser ça et j'ai pu continuer ma vie. الحياه ما كتوقفش، ما عمر الحياه ما غتوقف على شخص ولا جوج الاشخاص، لا الحياه كتوقف عليك انت بوحدك. امتى كتوقفي الحياه؟ نهار كتكوني مريضه وما عندكش رجلين علاش توقفي، نهار كتكون صحتك وراسك مريض وما كتبقايش تقدري تفكري وما كتقدريش تزيدي بمستقبلك لقدام، هنا فين كتوقف لك الحياه. اما لا تو ايماجيني الحياه ديالك بحال واحد الكتاب فيه صفحات، فيه دي شي فيه دي شابيتر، في كل مره غتكوني كتقراي واحد لو شابيتر، ماشي بالضروره انت توي لا بور فيفغ هذيك الحياه وتاخدي فيها القرارات الصحاح، سي تو. اما لي بيرسون اللي غيمشيو ولا غيبقاو ربي كفيل بانه يخليك مع الناس اللي مزيانين ويخليك مع الناس اللي خصهم يكونوا معاك. عطي لهاد الشيء هذا باتساع، والله خويتي لا طيبتي لنا قلبنا وحق الله العظيم، انا قلبي طيب وزدتي طيبتي لي قلبي جو تو جور وحق الله
الله يدير لك شي تا ولد الخير، الله يدير لك شي تا ولد الخير. تو توت لي غيزون بوسيبل باش تنسي هذا الشخص هذا. ماشي ما عندكش غير حل واحد، ما فاهم، ما عندكش غير سبب واحد ولا جوج ولا ثلاثه، عندك كاع الاسباب ديال الدنيا والدين. اي سيرتو كنتي ما درتيش اغلاط، وديري في بالك واحد الحاجه، راه هادشي اللي درتي هما الاغلاط جوستومون. فو با اترو عاوتاني بون او بوين ديال ان الناس يشوفوك كوم بونبون، لا، حيت غيمسوك، ما غيخليو فيك حتى شي حاجه. كنكونوا مزيانين مع الناس اللي هما مزيانين معنا، وكنكونوا خايبين مع الناس اللي هما خايبين معنا. ما كيعنيش اننا غنضربوهم، لا، ولكن كنعاملوهم بالمثل تو سامبلومون. ماشي من الاول اون دون لكل واحد فرصه على اننا نتعرفوا عليه، مي كونطون ديتيكت الحوايج خايبين بزاف هذاك الشخص كنتعاملوا معاه على حساب داك الخبز ديالو. لقينا فيه حوايج زوينين، راه كان اون بو نو بيرميتر نتعاملوا معاه بهذه الطريقه ونتحلوا حنا على 10 ماشي 4. الله يهديكم والله يرد بك بنيتي، هادشي اللي غنقول لك. الله يدير لك شي تا ولد الخير. اي مالوغوزمون انا تنشوف تصويرتك، tu es très belle والله العلي العظيم الا زعما جو جيت با دي فلور، مي tu es très très belle vraiment, tu mérites tout le bonheur du monde. انا كاع بغيت نخطبك المونكوزه. شوفي بداك الشيء اللي درتي، يلا، حيت حنا عائله اوني تري اوفير ديسبري. حنا المهم عندنا هو انت كي دايره، واش انت انسانه مزيانه ولا لا، الجوهر ديالك هذا هو المهم عندنا. الله يصاوب لك بنيتي. نشوف واش قالوا لنا الشباب. انت كتجاوب واحد السيد كيجاوبنا على شي اشكاليه حنا ما طرحناهاش. خليك معايا ما تزابيش، بغيت ندوز لي سويس الاخر. الجهد اللي عندي اوجوردي كامل بغيت نخرجو غير في لي سويس. ما عنديش الجهد باش نتعاطى مع شي حد، والله العلي العظيم. كون لقيتي عندي شويه ديال الجهد كون نقيت لك وديناتك عاوتاني، مي اوجوردي جو سوي فاتيغي. دونك غنشوفوا لي سويس الاخر. انا جو في اكطواليزي باش ما نظلمش البنيتات. سيفتي اب، ها انايا كندخل نشوف لي سويس الاول تناخذو انت وزهرك. طلبي سيدر، طلبي زهرك. قراي الميساج ديالها، ما تنقلبش بالسميات. حتى انا كتعجبوني كاملين بزاف اخويا ولا اختي، ما عرفتكش. اختي لا اخويا، كتعجبوني اخويا نتوما كلكم بزاف، وتنبغيكم كاملين دو لا ميم مانيير. moi j'ai un grand cœur، تنبغي الناس كاملين. je suis pas complexée dans ma vie. arrête de rigoler. صاحبتي كنهرس الراتين. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Je vous écris aujourd'hui, enfin بالعربية ياكو. نعاود نقولوا بالعربية. كنتمنى تكوني لاباس عليك. كنكتب لك اليوم اكثر من عام هذا، وانايا تفرقت مع مونيكس، ونا يو اون ريلاسيون دو بلوس ديال 7 سنين، زعما اكثر من 7 سنين. وانايا عرفني صغيره بزاف، انا كانت عندي 15 عام، ولا الفرق بيني وبينه بلاتي très petite à l'époque, je pense 15 ou 16 ans la différence entre moi et lui. ماما ما تصاحبوا شحال هادي وبيناتهم الفرق ديال 15 ولا 16 سنه. هي من عائله لاباس عليها، و lui il fait avec les moyens. هو على قد الحال. وصلوا للزواج. بغا يطلبها تزوج من عند والديها، وماماها ما بغاتش، ما قبلتش. قالت لهم ما عمره ما غادي يقدي زعما على بنتي ويدير لها داكشي خاطرها وداكشي اللي بغات. ماماك من حقها، الا انت بنتها حتى هي من حقها تطلب فيك اللي بغات. غادي نعيش حياة صعيبة معاه، وانا ملي قلتها له ما تقبلهاش وبلوكاني. من حقه يبلوكيك حتى هو. جو بو كومبروندر cela, mais après un mois j'ai su qu'il s'est marié avec une fille que je vais savoir par la suite qu'ils étaient ensemble pendant 5 ans. Je sais pas, est-ce que je ressens de la rancune ou bien j'ai toujours des sentiments envers cette personne. Ça fait plus qu'1 an que j'essaye d'oublier et j'arrive pas. J'ai vraiment envie d'oublier,
مالكم نتوما هاد النهار مع اوبليي؟ مالكم كيسكي فوز اريف البنات؟ مالكم؟ اش عندكم واش هادي الفتره هادي ديال اوبليي، الفتره ديال السخانه ديال النساء صح؟ اش هادشي واش نتوما؟ ما فهمتش انا. بحال شديت انا حرقت واحد الورقه وكنتسنى الورقه تعاود تنوض. انك سي اون كارت برولي كون تو كراش، ما كتهزيش الطفله وتعاودي تدخليها لفمك. سيرتو فاش كنساليو بالمدابزه، فاش كنساليو بانني خليتك ولا خليتيني، فاش كنساليو بانني سمحت فيك ولا سمحتي فيا، باسكو المعقول وهذاك الحب وهذيك الثقه اللي كانت بيناتنا تهرسات. سي اون ايماج كي ايتي بريزي، وباش نعاودو نوقفوها على رجليها il nous faut vraiment un effort. هاد السيد الا مشى تزوج ودار حياته سي نورمال، باسكو انتي ماماك ما بغاتوليكش ولا ماماك ما بغاتوليكش، دونك راه هي عندها الامور ديالها اللي شرحتهم لك وانتي ما بقيتيش بغيتي حيت اقتنعتي بهضره ماماك. فينالمون سي با سكو تو ريشيرش، دونك ها لا ريزون نيميرو 1. دونك سي با سكو تو ريشيرش et vous n'êtes pas compatible. De 2, il s'est marié, il est plus disponible, donc passe à autre chose et fait quelque chose de ta vie et cherche quelqu'un de compatible. Baraka. علاش vous compliquez la vie؟ اوكوك لا يهديكم. vous fatiguez. صيفطوا لي هاد الزواج ما فيهمش الدراري. عافاكم. aujourd'hui j'ai pas le mode vocal de la Société nationale générale du ministre du roi sa majesté. باش تعرفوني راني بوغيت. هاد لي زيسويس ديالكم ما كيقتلوني بالضحك. شوفي ما تشوفوا، ما تبقاوش انه فصل الخريف فعلا، ما تبقاوش سميتو تكذبوا على راسكم. عافاكم. اختي نقول لك واحد الحاجه، ماشي الله يعطيني شويه من النسيان ديالي، لا انا ما عنديش النسيان، جو سوي كوم فو. وبعض المرات كنتقاس ما فيختي وكنتقاس في ليغو ديالي 10 المرات على اون بيرسون نورمال، باسكو اتونسيون ما شو اون بيرسون تري سنسيبل، واخا جيم با دو تو راكونتي ما في. مي كاينه واحد الحاجه عندي سيتي توجور ما دوفيز، انا وبعدي الطوفان في الاشياء اللي غضرني تعلمتها، وهذه هي الحياه ما فيهاش اوتر شوز. حيت الا بغيت لراسي انا حاجه مزيانه وما بغيتش لراسي الدل، هذوك الناس اللي مجموعين معايا وكاينين حدايا حتى هما غادي يتفهموا هذيك القضيه، وغيبقى بيناتنا الاحترام ونبقاو نشوفوا ديما بعضياتنا بعين زوينه تو سامبلومون. ما عمرك تخلي راسك جفاف لشي حد، تخلي راسك الجفاف لشي حد ومن بعد تجلسي كتبكي او جو بو با لوبلي ما تو مالاد. خاصك تمشي تعالجي انت، خاصك شي واحد يحطك جفاف في الباب يبدا يمسح فيك رجليه في الدخله وفي الخرجه. اكسكوزي موا، لامور سي با دو تو سا. لامور اي اتر انصامبل و افوار دو لا كومبليسيتي، وباش راه خصنا نكملوا بعضياتنا، خصنا نهزوا على بعضياتنا الدقه، خصنا الا احتاجتيني نوقف معاك سواء في لو كوتي ماتيريال ولا في لو كوتي اي ماتيريال. خصنا بزاف ديال الحويجات، ماشي غير اللي جا السلام عليكم. ويلي البنات الله يهديكم. وانتي كون كنتي كتبغي هاد الولد بوغ دو فري كيف ما كتقولي، ملي قالت لك ماماك عليه لا، راه كنتي غادي تعرفي كيفاش تخلي ماماك تقول لك عليه دونك انتي مقتنعه او فون دو تو بلي هاد الولد هذا ما صالح ليك. شو من حقك؟ صافي با دو تو بنت الحرام، اتونسيون بعيده كل البعد على انك تكوني بنت الحرام. لا من حقك، غير هو ما كانش عليك تجرب الولد 7 سنين. هذه حقيقه كان خصك تكتشفيها زعما فريمون تري تو، حيت كوميم راه فاش هضرتي معاه وقلتي له شوف فلان المستوى ما المستوى، قصتيه حتى هو مسكين في ليغو ديالو، ما احترمتيش ليه الرجوله ديالو، لانه كوميم الفلوس سي ماشي معيار كناخذو باش نشوفوا الراجل واش راجل ولا لا، باش نتزوجوا به ولا بلاش. حيت شحال من واحد تيكون عنده الفلوس كيتزوج بك تيحزق، ما تيبقاوش عنده الفلوس. تو فاس كو جو ديغو با، شحال من واحد عنده الفلوس يتزوج بك وما تيعطيهم ليكش، هي 260. Donc ce qu'il faut chercher في le mariage c'est beaucoup plus la complicité, c'est ça, c'est numéro 1. داكشي الاخر زيدي انت من بعد نكونوا بعدا كومباتيبل تو لي دو ونقلبوا على الاحترام والتقدير. سي تو سكي important. La vie c'est pas un couscous, c'est vrai. La vie c'est trida. La vie is shlada. قالوا لي تديري لنا الاغراء فاش كتبغي تشربي الماء، داكشي علاش قررت عمرني ما بقيت نشرب الماء قدام الكاميرا. نزيدوا واحد لي سويس باش نحيدوا هذا اللايف ونديروا واحد اللايف ثاني، حيت هادشي جاني طويل. مراكش تيقولوا هاد الكلمه هادي زعما يا تيفرتح يا تيعلق يا تيمشي، زعما ماشي كلمه خايبه ناري. اختي صيفط لنا شي اس او اس فيه انت
الصبابط ولا السيكان، حيت هادشي اللي صيفطوا لنا اختي. او بليس حنا دايرين هاد اللايف باش نهضروا على الرجاله، حيت حنا ما عندنا ما يدار. وتيلمون كنبغيو الرجاله ولينا كنهضروا عليهم ديما، مع الصباح مع الظهر مع العشاء مع الغدا مع الفطور مع كاسكرو طول طون. اوني دوفني كوم سا. نشوفوا الانسه ديالنا اشنو قالت لينا. تاتا حياة جاوبيني بليز. انا مع واحد الشخص 8 شهور وهو بغى يمشي لاسبانيا، جاتو خدمه تما وبغى يجي لدارنا قريب. هادشي اللي كيقول باللي علم والديه. مي انا هاد الدري عارفه ولد الناس وناوي الحلال، مي ما عجبنيش كشكل. انا فكره نتزوج به باش نهرب من خويا من هاد الحياه، حيت غنمشي لبرا. مي خفت هاد الدري كيبغيني وناوي الحلال من انا قلبي مع واحد اخر، وهاد الاخر ما باغيش الزواج. نصحيني عافاكي. والله ينعمك. صافي وما تقلقيش مني. ما حشمتيش ما مرقتيش. علاش تضحكوا على ولاد الناس؟ علاش شوفوا قالت لك علاش انا تنعاير الدريات. دابا واش هاد الدريات ماشي تغرقي ليهم؟ هاد الوليد هذا ماشي حشومه مسكين، المشاعر ديالو ماشي حشومه، ولفك ماشي حشومه عليك. تيقول لك الدراري ولاد الحرام ما يسواش. راه نتوما اللي بنات الحرام ما يسواوش. راه نتوما اللي فيكم المشكل يا السلقوطات. ملي كيجي شي واحد يبغي يدخل للدار كتهربوا ليه نتوما من الشرجم. وفي الاخر كتقولوا علاش ما جاش. يا ناري. شوفي الغزاله ديالي، انا غادي نهضر معاك دابا الهضره ديال الوالدين، حيت غنحيدو هادشي ديال لا بسيكولوجي وداكشي بسيكوبات بسيكولوج سيكسيولوج اللحوف الزبل، وغنهضر معاك بحال خالتك. تبعي بنيتي اللي تيبغيك وما تبعيش بنيتي اللي انت تتبغيه، لانه داك اللي انت تتبغيه بغي ينكدها على يماك حياتك كامله. مادام هاد الولد جاي باغي يدخل لداركم من الباب وما باغيش يدخل من الشرجم، وكاين ان مينيموم ديال الاحترام والتقدير بيناتكم وديال الاعجاب، يعني ما غاديش تخوني وتشوفي تشوفي شي واحد اخر من غيره. سيره بنيتي مع اللي باغي يدخل الباب من الدار. اما داك اللي باغي يشرجم خليه، راه عطا الله شراج محلولين، ما غاديش يحير، غيعرف فين يدخل، يلقى فين يبات. انت اللي بغيتي تروحي لي نقصتي من الشرجم وما تلقايش فين تباتي من بعد، الله يرضي عليك. عاكي كتبتي لي اسبانيا وعكتي كتبتي لي تهربي من خوك. سيره بنيتي ضربيها لك بجويجه ووقفي على رجليك وخدمي مزيان، وما عرفتي داك الراجل تولي تتبغيه باغ لا سويت، وتا لا قدر الله ما تفهمتوش ضربيها بتطليقه وعاودي حياتك من الاول. هادشي اللي كاين. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ بقاو تبعوا البرد، بقاو ديروا راسكم في الخوي الخاوي. استغفر الله العلي العظيم، الله يمسخكم. وملي نبقى نقول لكم البنات راه ما ساهلاش، ما تبقاوش تقولوا لي لا حيت تظلمينا وتجي عليهم. راه اساسهم يجيو يطيبوا لي العشاء ويسيقوا لي، راه كلشي بحال بحال. يا ربي. صاحبتي يلا قريت لي سويس ديالك، واش انا غنبقى غير نقراها؟ شوف اسيدي الله وراه. نشوفوا هاد لي سويس. متزوجه من راجل اناني وما كيهمو غير راسو. عندي زوج د الوليدات انا اللي هزاهم، خلصت عليه شيء كبير، ومن يومها وحنا في المشاكل لدرجه ما بقاش يصرف على ولادو ولا مني الراجل والمراه. ما عنده حتى دور في حياتي غير زايدني مشاكل ونكير والاعصاب. انا يتيمه وما عندي فين نمشي. الفلوس اللي عندي ورد خلاه ليا بابا الله يرحمه، ما خداماش غير جالسه في الدار. الفلوس اللي عندي قريت قربت تسالي، شنو ندير؟ خلصت عليه الشيك ضرب عاد المليون، ما عطاني حتى ورقه، وديما مشاكل. جاوبيني الله يخليك. واخا عافاك، سمعيني الغزاله ديالي. الشيك خلصتي عليه ما خلصتيش عليه هذاك مشكل ديالك، لانه حتى واحد ما ضربك على يديك، حتى واحد ما شد لك لو شيك وضربك على يدك وقال لك سنيه. دونك انت فاش سنيتي هذاك الشيك كنتي فرحانه وعاجبك الحال وبزاف د الحوايج. نتفاهموا على انه اناني. انا ملي كون جو سي كو جي افير لواحد الراجل اناني توكسيك شفار باندي، ما كيحترمني ما محترم ولادو، ما شنو كندير معاه؟ وصبرت جالسه تنخسر في دوك شويه ديال الفلوس اللي نقدر نبدا بهم مستقبلي.
صاحبتي نوضي جمعي حوايجك وسيري قلبي على راسك، سيري ديري واخا تكري داك شويه الفلوس اللي بقى عندك تكري به غير بيت مع الجيران وتنوضي تضربي به الجفاف على راسك مع الصباح ومع العشيه، على ما وقفتي اختي على رجلك وتمشي تكري لوليداتك وتهزيهم. مي سافا با لا تيت وكو. واش انا عارفه راسي مع شخص خايب وتنقول ما فهمت انا غادا مع حمق هو تيصرفقني وتنقول علاش الحمق تيصرفقني؟ مي سي با بوسيبل. tu n'es pas content, tu trouves que c'est un malade, tu trouves que la personne est toxique, اناني ما يسوى ما يصلحش كديري معاه. مي الا كاينه شي وحده مريضه ومسطيره هي نتيا. الله يهديكم، كونوا مع الله يكون معكم. كيفاش انا زعما واحد 4 المليون هي ناري وتربع زعما كوميم ماشي هي اللي كنتي غديري بها مستقبلك انت وديري بها تقولي لي بغيت تشري بها العمارات. هي سي فغي لو مونطون من عين لعين يقدر يبان كبير ويقدر يبان صغير، مي سي غيان دو تو دوفون انني نعاود مستقبلي. صافي هاد السيد انا حاولت درت معاه كلشي، حاولت على دوك الوليدات وبغيت نخلي الشمل مجموع، ما سالش الله. هو ما بغاش يفهم انني انا كندير دي زيفور باش نبقاو حنا انصومبل وما زايد فيه وما محسوبش عليا. واخا انت اللي غلط لانه مشيتي كديري شي حوايج ديال الرجال، انت اللي عجبك الحال تلبسي الكاسكيطه ديال الراجل، حيت كون ما هزيتيش ديك الكاسكيطه ديال الراجل ولبستيها وشافها جات معاك ما يخليهاش ليك فوق راسك تو سامبلومون. لبستي الكاسكيطه ديال الراجل طلع بغى يدير لك عاوتاني هنايا داكشي، فهمتيني؟ دونك الحل الوحيد اللي عندك يا اما غتعيشي هكا حياتك كلها، يا اما غديري معاه العصا والكراطه في الدار، يا اما غادي تخرجي تبداي حياتك ازيرو وتهزي دوك الوليدات وتمشي تعاودي تبداي مستقبلك من الاول. سو ني جامي ترو طاخ، ما عمر ما تيمشي الحال. اون بليس دو سا راه طلقتي راه غيعطيك النفقه ديالك بالزمن ولا ما عطاهاش لك راه غيمشي للبنيقه. ديك الساعه تكون عندك ورقه باش يصرف عليك ولا تصدقي لا فلوسك لا حتى شي حاجه. ويلي استغفرت الله العظيم. انا جو صافي با كو يا دي فام اللي كيقبلوا على راسهم هاد الشيء هذا، وحق الله العلي العظيم راه تديروا بحال الحياه زعما كتوقف، ما كتوقفش الحياه البنات، ما كتوقفش. راه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. واش صاحبي انت اللي بايعك نتوما تتشريوه علاش؟ داكشي اللي شاريكم تتخليوه؟ لا، dans la vie faut savoir prendre les décisions. راه prendre les décisions c'est un art, c'est pas donné à tout le monde. فاش كنبغي ناخذ قرار راه حياتي هادي، راه لما جلست فكرت فيها وشفت هذاك القرار واش مسلكني ولا ما مسلكنيش، راه مصيبه كحله، راه طامه عمره طامه كبرى. واش انت غير بغيتي تفرجي فيلم كتسولي صاحبتك وصاحبك وما عرفتش شكون هو، انت حياتك هذيك وما تجلسيش تعطيها وقت باش تاخدي فيها القرارات وما تاخديش فيها قرارات باش تزيدوا بهم من قدام. راه حشومه وعيب وعار. وهاد الراجل ما نقدروش نحكموا عليه لانه خصنا نسمعوا لا فيرسيون ديالو. هو يا ولد الحرام باندي، انا متفقه معاك، نصب عليك وعرف كي داير ليك، باندي منه ما كاين. ولكن الظروف فاش هو ولا باندي خصنا نتعرفوا عليها. ما كرهتش تعطينا لا فيرسيون ديالو تا هو، حيت انت غلط باش تجلسي في دل بحال هذا الا ودرتي بزاف ديال الاغلاط. كنتي كتحاولي تكفري على دوك الاغلاط بداكشي اللي كنتي كتقبليه تو سامبلومون. يلا انا غادي نحيد هذا وندير لايف اخر. طامه عمره طامه كبرى، راه اللغه العربيه الفصحى.